فاتي صبري صبري يرحم بابك، ما تقلقينيش. شنو نصبر على؟ نقول لك هيا نروحوا، déjà عييت وبردت. هيا نقول لك حاجة، حتى انت تشرطي بزاف. حتى وحده ما عجباتك. لا تعيطي عليا درك انا، علاه تعيطي عليا؟ هكذا تقلقيني، هكذا لكم بيتي شطرتك مع روزا. على بالك درك ملي قعدنا جبتيها خطرتين، خلاص هذيك حكاية وطفرت والله. ما تقلقيش، صبري. بخير. من قبل وانتم هنا قاعدين، راكم بحرين ولا كش ما راكم تحوسوا؟ نقدر نعاونكم. الله يبارك.